السلام عليكم خوتي، نلتقي في فيديو جديد. الهدف من هذا الفيديو طبعا هو اننا نهضروا على بعض الامور طبعا في لانتروديكسيون على ليكونومي واللي داخله في المانجمنت. دابا لي تيب ديال لي زونتربريز، اول حاجه غنهضروا على هاد لي زونتربريز بريفي سون لي سويفون: اما انتربريز انديفيدويل، سوسيتي بريفي ولا انتربريز كوبيراتيف. لي زونتربريز انديفيدويل ان سول بروبريتير كيكون المالك ديالها واحد، با دو بيرسوناليتي جوريديك، ما عندوش شخصيه قانونيه لانه شخص واحد. با دو باتريمون بروبر، ما عندوش باتريمون طبعا خاص به، ما عندوش ممتلكات خاصين به. سوسيتي بريفي، بليزيور اسوسيي كي ميت اون كومان ان باتريمون، عده طبعا شركاء ميت اون كومان يشتركون في ممتلك ما. ديسبوزون دون بيرسوناليتي مورال، عندهم طبعا لا بيرسوناليتي مورال كونهم شركه، اما سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اس ا ار ال، ولا كمثال سوسيتي انونيم اكسيتيرا. اس ا ار ال هو نوع من الشركات، و اس ا هو نوع من الشركات. كاينه entreprise coopérative permettent à plusieurs producteurs de créer une organisation qui leur fournit des services communs tout en conservant l'autonomie de leur entreprise. هذه هي الاساسيه، هو ان لي زونتربريز كوبيراتيف كتمكن عده منتجين انهم ينتجوا واحد اون اورغانيزاسيون، واحد التنظيم معين، واحد المنظمه، واحد الجمعيه كي لوغ فورني دي سيرفيس كومان اللي كتقوم باعطائهم خدمات معينه، كمثال عيشريو مع بعضيتهم، عيبيعوا مع بعضيتهم، ولكن تو اون كونسيرفون، ولكن باحتفاظهم بالاوتونومي، بالاستقلاليه ديال الشركه ديالهم. شنو هما دابا لي زونتربريز بوبليك؟ entreprises appartenant en totalité ou en partie à l'État et aux collectivités locales. دونك هي عبارة عن شركات تنتمي في شموليتها أو في جزء منها، سواء من طرف الدولة أو من طرف لي كوليكتيفيتي لوكال، الجماعات المحلية. Société d'économie mixte, ce sont des sociétés l'État détient une part du capital social. ملي كنقولوا سوسيتي ميكس يعني سوسيتي مختلطة، فيها واحد جزء من الدولة وجزء آخر طبعا ماشي من الدولة. La nationalisation, lorsque l'État prend la totalité du contrôle d'une entreprise privée. La nationalisation هي أن واحد الشركة كتشريها الدولة، كتسمى رجعتها ناسيونال، رجعتها تبع الدولة. عندما تأخذ لا توتاليتي دو كونترول، توتاليتي ديال المراقبة ديال واحد لونتربريز ديجا كانت بريفي. privatisation الخوصصة العكس. Lorsque une entreprise nationale vend son capital à des actionnaires privés. ملي واحد شركة وطنية، شي شركة تابعة للدولة، كتبيع الكابيتال ديالها، كتبيع راس المال ديالها لواحد اكسيونير بريفي، لواحد طبعا بريفي. دابا نهضروا على لي سيكتور، القطاعات الاقتصاديه. كاين القطاع الاول، القطاع الثاني، الثالث، الرابع. Secteur privé, toutes les activités liées directement à l'exploitation des milieux naturels et producteurs de matières premières. إذا secteur primaire هي جميع الأنشطة المرتبطة أساسا بالاستغلال ديال لو ميليو ناتوريل، بالطبيعة، يعني الأراضي، الفلاحة إكسيتيرا. كنهضروا على المواد الأولية. Il considère un secteur à progrès technique moyen. طبعا ملي كنقولوا طبعا سيكتور بريمير، الاغلبيه كنهضروا على داك الصيد، كنهضروا طبعا على الفلاحه اكسيتيرا، ما فيهاش تحويل الماده. سيكتور سكوندير، القطاع الثاني، غوغروب لي زاندستري، كيجمعنا طبعا الصناعه، كيجمعنا طبعا البناء، الباتيمون، ترافو بوبليك اي اكتيفيتي اكستراكتيف، الاشغال العموميه اكسيتيرا. سيكتور تيرتيير، سي اون اكتيفيتي دو سيرفيس، هي عباره عن أنشطة ديال الخدمات بحال الكوميرس، بحال التجارة، بحال الأبناك، بحال النقل إكسيتيرا. سيكتور كارتيرنير، يعني السيكتور الرابع، regroupe les services et activités plus modernes. recherche et communication بحالها، يعني information إكسيتيرا. regroupe les activités les plus modernes بحال recherche، البحث العلمي، بحال التواصل، بحال المعلومات إكسيتيرا. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. اذا عجبكم طبعا لا فيديو، طبعا كليكي جيم، كومونتي، وطبعا بارطاجي اللين مع الاصدقاء ديالك.